فيلم كان عليه جدل كبير وكان خلاص هيقف من العرض، بس اعلنوا رسميا ان الفيلم هينزل 31 ديسمبر. طبعا هنا بتكلم عن فيلم الملحد اللي من بطولة احمد حاتم، صابرين، طارق عماد ومحمود حميدة. بس الاهم من كل الابطال ان الفيلم ده تأليف ابراهيم عيسى، وده فعلا سبب الجدل الكبير اللي طبعا كلنا عارفين افكاره، وان هو صاحب فكرة تكوين اللي كل افكارها ضد الاسلام. اصلا التريلر كان نازل من سنة، بس الفيلم حصل شويه مشاكل مع الرقابه وما نزلش، بس خلاص اعلنوا رسميا ان الفيلم اخر السنه دي. في كام نقطه حابب اتكلم عليهم بالنسبه لتوقعات الفيلم ده. طبعا في قاعده اساسيه ان احنا ما ينفعش نحكم على حاجه من غير ما نتفرج، فهو ده مجرد توقعات بناء على خلفيه الكاتب اللي احنا عارفينها، انما مش ممكن النهايه تبقى غير كده خالص والفيلم يبقى مختلف، فاحنا بس دي تكهنات كده. توقعي ان حته الجدل عن الالحاد وكده هي بنسبه 99% نهايه الفيلم اصلا ان احمد حاتم هيرجع الاسلام، وهي لو ما كانتش كده الرقابه ما كانتش هتعديها من الاساس، فغالبا النهايه اصلا انه هيرجع عادي. فانا مشكلتي مع الفيلم ده مش الفكره نفسها، انا مشكلتي مع الفيلم ده زي ما قلت الخلفيه السابقه لابراهيم عيسى اللي احنا عارفينها. فانا زي ما قلت مشكلتي مش مع الفكره نفسها. مفهوم الالحاد هو للاسف واقع منتشر دلوقتي، فهي ظاهره موجوده، فطبيعي ان السينما بتنقل الظواهر الموجوده في المجتمع، فكفكره انا ما عنديش مشكله معاها. بس المهم انه يلتزم باطار الدين. لو الفيلم التزم باطار الدين بالعكس هو هيكون فيلم كويس وبيناقش مشكله واقعيه. وكمان معلومه، الفكره دي مش اول مره تيجي في الشاشات المصريه، يعني الفنان الكبير نور الشريف ليه كذا فيلم كان بيناقش افكار الحاديه بالمنظر ده. بالعكس الافلام كانت كويسه وفعلا كان لها ضجه كبيره يعني. المهم ان نهايتها هي بتفند فكره الالحاد خالص، مش بتروج له، بالعكس فنهايتها كانت كويسه ومنطقيه، واهم نقطه حته المنطقيه دي. فلو الفيلم هيعرض الفكره دي بموضوعيه وبمنطق اللي هو كده كده في النهايه انا هقتنع ان الالحاد ده عبث، انا ما عنديش مشكله بصراحه. انما الفكره ان انا توقعي ان الفيلم اصلا هيروج للالحاد بصوره غير مباشره، حتى لو كانت نهايته انه هيرجع للاسلام تاني، وده هيحصل بطريقه ذكيه جدا في الكتابه. وده عن طريق انه يعرض لك في الاول 1000 سبب منطقي يخليه يلحد ويخليه مش مقتنع باي حاجه، وهيجي في الاخر عند النهايه اللي المفروض يقنعك بقى ان كل ده غلط وان الاسلام الصح وان مفيش حاجه اسمها الحاد والقصه دي. هيبقى يجيب لك اسباب تافهه قوي، اسباب ما تدخلش العقل من الاخر، اللي هو مثلا هيكون ماشي فيسمع اذان فيخش يصلي بالصدفه وهو ملحد، فيلاقي الشيخ بقى بيقول له كلمتين حلوين كده فخلاص يقرر يرجع الاسلام. خلاص هو انت بتضحكوا عليا انا؟ ينعل اللي جايبكم الحكم بعد يلا. فحاجه مش منطقيه بناء على الافكار اللي انت حطيتها للالحاد اصلا، ان هو مليون سبب منطقي خلاه يلحد، فمنين ان هتبقى النهايه عبثيه كده؟ فانت كده بشكل او باخر دسيت السم في العسل اصلا، انت كده عرضت اسباب منطقيه للالحاد اكتر من اسباب منطقيه للاسلام نفسه. ان الفيلم مش مجرد بيناقش ظاهره او بيتكلم في حاجات واقعيه، لا الفيلم بيروج للالحاد اصلا، ده هدفه. تاني حاجه بالنسبه لي ان انت لو عايز تعرض الفكره دي او الظاهره دي في المجتمع عادي ممكن تعرضها لمليون سبب، مش شرط هو ملحد كده عشان باباه شيخ متشدد، ملهاش لازمه يعني. فانت بالمنظر ده بتظهر الشيوخ ان عينيهم كلها شر وان هم هيكسروك مثلا لو شافوك، فبالمنظر ده كأن الشيوخ هم سبب كرهك في الدين، وده فكره غلط تماما يعني، لان ده مش واقع ولا حاجه. حتى لو افترضنا ان في نماذج كده ما ينفعش يبقى دي الصوره العامه للشيوخ في السينما او المسلسلات. وغالبا الشيخ اللي هيرجعه للاسلام برضه هيكون الشيخ اللي هو من نوعيه الشيخ البيس اللي ما فيش حدود في الاسلام بالنسبه له، اللي هو كده كده الدين لين والدين يسر وكل ده محدش عنده اعتراض على كده، بس كده كده في برضه قواعد، في حاجات ربنا حاططها زي كبائر، الحاجات دي ما ينفعش تعديها، ولو عديتها المفروض يبقى لك عقاب، ده مش ظلم، ده الدين، دي احكام. فغالبا الشيخ اللي هيطلعوه شيخ بيس خالص زي الشيوخ اللي بتطلع تحلل اي حاجه حرفيا، فدي في حد ذاتها نقطه مش كويسه في الفيلم لو حصلت. وفي برضه سؤال مهم، يعني انت حتى في المكياج انت بتحاول تطلع الشيك بشكل عبثي، الدقن بتاعت استاذ محمود حميده دي الدقن مخليها حرير، ده مفيش حاجه كده في الدنيا يعني، صباح الفل يعني. كده كده ده مجرد راي مش اكتر، والفيلم لسه ما اتعرضش، اتمنى انه يخيب توقعاتي ويكون فيلم كويس عادي، وهنتكلم برضو بعدها، والمهم وقتها رايكم انتم. بكده يبقى خلصنا حلقتنا، ما تنساش سبسكرايب لايك، بص على التيك توك هتلاقي في الديسكريبشن، خش اعمل لنا فولو، في بقى حاجه مهمه تحت خالص، كل الكوليكشنز افلام ومسلسلات هوديز اللي انت عايزه مع براند كاتسين، وما تنساش كاتسين ملوش منافسين. سلام تاني؟ سلام تاني